مرحبا بنات، شلونكم؟ ان شاء الله زينين. مثل ما تعرفون اني احب اشارككم تجربتي وشنو الشغلات اللي دا استفاد منها وشنو الشغلات اللي هي فقط اعلانات ونخسر بها فلوس. فانصحج بهاي السانتي اللي هي استخدام اليومي، تكون طبقة كلش رقيقة، طبقة كلش خفيفة. بشنو هنستفاد؟ هذا ما نستخدمه اثناء الدورة الشهرية، لكن هذا نستخدمها إذا كان عندك بالمنطقة الحساسة، عندك حكة، عندك حساسية، عندك التهابات، فهاي راح تحافظ إنه تبقى ملابسك نظيفة، ما يكون بيها ماي، لأن هو راح يمتص كل الالتهابات اللي عندك. فأنصحك إنه تشترين always استخدام اليومي. وهاي أنا دائما استخدم هذا الحجم، سعرها تكون 4500، بها 48 قطعة، فراح تكفيك إذا يوميا تستخدمين قطعة راح يكفيك أكثر من شهر. فكل يوم استخدمي إذا كان عندك التهابات، كلش راح يحافظ على نظافة ملابسك. وهاي نوع من السانتي هي بريحة الورد.